كيبقى احسن جواب من طارق السكتيوي. تصنت ومنين تسالي partager الفيديو. يمكن ما نجاوبكش على السؤال، ولاني في عدم الجواب ديالي على السؤال فيه جواب. يعني الا بدينا نهضروا، الا فتحنا باب النقاش، فبالنسبه لي هو تقليل من القيمة ديال هذا اللاعب. مجرد فتح النقاش الان على هذا اللاعب فهو تقليل من القيمة ديالو. بالنسبة لي انا زياش ايقونة ومن ايقونات ولؤلؤه من اللآلئ ديال كره القدم الوطنية المغربية ديالنا، فمجرد فتح النقاش فهو تقليل منه. شكرا. ها علاش طارق السكتيوي وها علاش تربيه فاس. جواب دبلوماسي، جواب ما خلاك ما تقول، كيبقى احسن جواب على النجم حكيم زياش، ما عمرنا نساوه. بارطاجيو الفيديو الى عجبتكم الحلقه. تبارك الله عليكم.